انا ساره من تونس، استاذه. اوريفلام في حياتي لعبت دور كبير. ما كنتش قبل نحلم اني يكون عندي كرهبه وحدي. الحمد لله باوريفلام انا والمسيو نتاعي نجم هو يبدل كرهبته وانا نجمت نعمل كرهبه اخرى. وليت كل عام، قبل انا والمسيو نتاعي ما نجموش كل عام نسافروا، تو وليت pratiquement كل 6 اشهر نعمل voyage انا والمسيو، وعندنا حلم ما اكبر. شنو هو رياض؟ الحلم نتاعنا هو زاد باش نعملوا دويره باهيه في بقيعة باهيه. الحمد لله يا ربي، الحلم هذايا بدا يتحقق اوريفلام، وبدينا نلمسوا في الانجاز نتاعو هو. الحمد لله يا ربي، اوريفلام pratiquement حققنا احلامنا الكل في دنيتنا هذه. مازلنا نحلم. وان شاء الله يا ربي مازلنا نحلموا، مازلنا نحققوا اهدافنا الكل. حاجة اخرى، اوريفلام اللي حست حس آه طورت من النفسية نتاعنا، طورت من شخصيتنا، وان شاء الله الناس كلها في خير، وان شاء الله الكل باوريفلام تنجح وتحقق احلامها.